السلام عليكم. أزول أزول أزول، كي دايرين يا خاوتي؟ لاباس بخير عليكم؟ ان شاء الله تكونوا الصحة بخير ومهنيين. vidéo partagée كما العادة. فيديو هذا باغي نهضر على la santé شوية. اللطوات معدين هكا فايتين rapidement، بالك شوية ال bruit هذيك. المهم في راكم تسمعوني normal، ماشي هذا فيديو live، هذا فيديو مسجل. ها طوبات normal، كان شوف في شيكاغو معدي الطوبات. ها شفتوا نيويورك معدي اكثر منها، surtout نيويورك. المهم موضوع la santé. شفت واحد هكا في يوتيوب، بلا ما نذكروا شكون، قال لك باللي القطاع، بلا باش تفهمه، القطاع الصحي، le système تاع la santé هنايا في nord d'Amérique، surtout في كندا، comparé تاع الجزائر، باللي الجزائر عندهم le meilleur système تاع les urgences خير من تاع كندا، خير من تاع هنا بالك في الماريكان تاني. سما les hôpitaux في l'Algérie والقطاع الصحي في الجزائر احسن ب1000 مرة من القطاع الصحي تاع كندا. انا مانيش عايش في كندا، وكنت في كندا من قبل، كنت في فانكوفر، ولا بالك في ال système تاعهم ماشي. خلينا من les systèmes تاع l'assurance اللي لهنا ولا ما كاش انسان اللي ما يداوش في البلاد هادي. هذا هي الحاجة اللي ما فهمتهاش في عباد عايش في كندا، يقول لك le système تاع الجزائر خير من تاع كندا تاع la santé، على خاطرش la salle d'urgence يستنى كي يروح كاش حاجة يستنى ساعتين ولا 4 سوايع، 15 ساعة. هنا تاني في شيكاغو كاين hôpital، كاين des hôpitaux privés la plupart، كاين hôpital تاع الولايات شيكاغو، كيما نقولوا حنا الدائرة تاع شيكاغو، كيعيطوا له Cook County. كاين زوج ثلاثه، كاين واحد في ال sud، كاين واحد في ال south، خاطرش ال city في شيكاغو كبير بزاف، يعني واحد quatre fois تجمع وهران، الجزائر وعندنا كاع combined قسطنطين، باش la surface تاع عندك شحال ما عايشين لهنا، واحد 3 مليون هكاك habitants غير في ال city في شيكاغو. خلينا بلا بولي. هادي اللي ما فهمتهاش، هادي اللي ما دخلتليش في دماغي. انا دخلت السبيطارات هنا normal، ما كاينش اللي ما مرضش في البلاد هادي كاع، ما كاينش اللي ما راحش شاف طبيب، ولا surtout اللي طولوا هنا في البلاد هادي، هو ولا la famille تاعو ولا ولادو ولا المرا ديالو ولا كلش. انا مرتي كي زادت بنتي الاولى دخلت l'hôpital هنا، شوف عم شفت النظافة كيفاش والاستقبال والاحترام، كل شيء، شغل راك في اوتيل 5 étoiles تمسح الاخر. وفي الجزائر ماشي جبت نكريتيو في الجزائر، بلادنا ما نقدرش نقول système تاع بلادنا، c'est système تاع بلادنا، لا غالب، راكم تعرفوه، زايدين تما، كنت تعرفوا الناس ما تحترمش، تعرفوا الناس تكسر، تسرق، تخون normal، OK تعرفوا هذه. هنايا صح كاين hôpital هكا تاع public هكا اللي يجي يدخل له، لا عندك un cas très très urgent، لا يحط يديك direct les urgences، يشوفوك راح تموت، كان يخلوك تسنى 15 ساعة كي يحكي السيد هذا، mais c'est impossible، مستحيل مساوي. كاين قوانين هنايا حتى في كندا، مش كندا بلاد القانون، واحد ما يكون لك حقك. وهذا هو الموضوع اللي حبيت نهضر فيه اليوم، جا في خاطري، ونتمنى منكم ان تستمعوا وخلوا لي commentaire واليكم. كما هذا تشوفوه cité universitaire تاع DePaul University، راني فايت عليه، وين يسكنوا الطلاب، طالبات والطلاب، وين على droite. وهنا وين يكريو des U-Haul هادي وين تكري des fourgons ولا كاميو كبير تاع déménagement كلش. صعيب 10 بعد 10h، شحال الساعة؟ راه 10:15. هذه هي. يعني خليو لي les commentaires لي الناس est-ce que راني غلط ولا مانيش غلط. انا عندي plus de 20 في البلاد هادي، وهادي اللي ما فهمتهاش انا. وشت ال système تاع la santé في الالمان، ها كنت عايش في المانيا ما شاء الله. وهذه هي. السلام عليكم. بشوية ظلمه راك تشوفوا في l'ombre تاعي الخير تاعي. هايا توت واش peace الله.